ازيكم؟ اتمنى تكونوا بخير. انا عمرو الشيخ، والنهارده هنحط ايدينا على بلاي ستيشن 5 سليم جديد تماما. ده اخر اصدار من بلاي ستيشن. هو بيجي بحجم اصغر وتصميم ارفع وفيه مميزات جديده ما شفناهاش في الموديل اللي فات. انا متحمس قوي اشوفه واوريكم ايه اللي الجهاز ده بيقدمه. هنفتحه ونعمل سيت اب وبعدين نتكلم عن ايه اللي اتغير وازاي هو بيتقارن ببلاي ستيشن 5 الاصلي. لو كنتوا بتفكروا كمان لو بتشتروا واحد او مش متاكدين ايه اللي بيقدمه عن الموديل الاولاني، ان شاء الله الفيديو ده هيساعدكم. يلا بينا نخش في التفاصيل. فضلت ان اشتري النسخة اللي بديسك اللي بتيجي في علبة بيضة كلاسيكية، عكس العلبة السوداء اللي بيجي بيها الجهاز لو اخترت النسخة الديجيتال. وعلى الوش بتاع العلبة هنشوف البلاي ستيشن 5 الجديد، وفي صورة لشوية من احسن العاب بلاي ستيشن على الظهر زي سبايدر مان 2. ولاحظت ان مفيش مقبض فوق للعلبة عشان تشيله منها زي علبة البلاي ستيشن 5 الاولانية. وبعدين جوه العلبة بنلاقي كيبل كهرباء ورجلين بلاستيك صغيرين وكابل شحن يو اس بي سي وكيبل اتش دي ام اي 2.1. وكمان عندنا الكنترول الابيض الدول سنس العادي اللي هو نفس اللي شفناه قبل كده. دلوقتي انا ما كنتش عاده بوريكم المانيوال لان بصراحه محدش بيقراه، بس شكل شركه سوني بذلوا فيه مجهود كبير قوي وفي المعلومات اللي فيه السنه دي، زي مثلا ازاي تبدا وتشغل الجهاز وازاي تشيل الديسك درايف وازاي تركب الاس اس دي الجديد. فدي حاجه حلوه جدا. وبعدين عندنا البلاي ستيشن 5 الجديد نفسه، وبصراحه اول انطباع فعلا باين واضح فعلا بشكل ملحوظ انه اصغر من اللي قبله. فالتصميم بشكل عام شبه البلاي ستيشن 5 الاصلي بالظبط، باللوحات البيضاء والقطع السوداء اللي في النص والالوان اللامعه اللي في الجهاز من فوق. بس زي ما هتشوفوا اكبر فرق في التصميم ان دلوقتي عندنا 4 لوحات بدل 2 بس. فاللوحتين اللي تحت بنفس الشكل المط، واللوحتين اللي فوق دلوقتي فيهم لمعه شويه. انا اتفاجئت في الحقيقه من اللمعه دي لانها بتبقى صعب تحافظ عليها من بصمات الايدين، بس شكلها كويس. وعين بين اللوحتين اللي تحت واللوحتين اللي فوق في خط رفيع جدا بيمشي من قدام لورا. لما شفت الصور بتاعته لما اعلنوا عنه ما كنتش متاكد انه هيعجبني، بس ممكن اتعود عليه. بعدين لو بصيتوا على الجزء اللي تحت هتلاقوا الايقونات الصغيره بتاعه المثلث والدايره والاكس والمربع على اللوحه. وكمان بنلاقي الايقونات دي موجوده في الحبيبات اللي جوه اللوحات، كمان شكلها حلو جدا. في بلاي ستيشن 5 الاولاني كان عندنا حوالي 15 اختيار او اكتر من اللوح اللي ممكن نغيرها، وبلاي ستيشن قالوا ان في اول 2024 هنشوف لوح جديده هيتم اصدارها للجهاز ده، وده اللي حصل فعلا. وفعلا تم اصدارهم. اظن ان اكيد هغير للون الاسود او اللون الجراي لما يجي الوقت واشتريه. هيبقى سهل جدا ان احنا نغيره. كل اللي عليك تعمله انك تشد اللوح وهيطلع بسهوله، بس لحد ما يجي الوقت ده هنضطر نستحمل اللون الابيض. وممكن تكونوا لاحظتوا الموضوع ده، بس المنافذ اللي قدام مختلفه شويه عن اللي شفناها قبل كده. فدلوقتي عندك منفذين يو اس بي سي بدل ما كان عندك واحد من كل نوع. ده هيبقى مفيد لو بتوصلوا حاجات زي سماعه او بلاي ستيشن في ار 2. وكمان لسه محتاجين منفذ تاني يو اس بي سي، بس طبعا لو كنتوا محتاجين منفذ يو اس بي اي فعندنا 2 منهم في الجزء اللي ورا، مع المنفذ بتاع اللان ومنفذ الاتش دي ام اي ومنفذ الكهرباء طبعا. وكمان حوالين الجزء اللي قدام في زرار الباور، بس مفيش زرار عشان تخرج الاسطوانه لانه على الديسك درايف نفسه. والميزه في ده ان مش هضطر كل مره احذر وافذر انا بدوس على انهي زرار عشان اشغله، لاني بنسى كل مره بدوس عليه. فبما ان النسخه دي بتشغل اسطوانات فبالتاكيد بناخد الديسك درايف معاها وراكب بالفعل. بس الحاجه الحلوه في بلاي ستيشن 5 الجديد اننا ممكن نضيف او نشيل الديسك درايف ده بسهوله. كل اللي علينا نعمله نشد بشويش على اللوحه وهتطلع بسهوله، وبعدين تحتها بندوس على الزرار الصغير ده والديسك درايف نفسه هيطلع كمان. بس للاسف ما عندناش لوحه زياده نغيرها بيها. بس لو كان عندنا كنا ممكن نحولها بلاي ستيشن 5 ديجيتال ونخليها ارفع كمان. بس لو قررت تشتري بلاي ستيشن 5 ديجيتال فممكن تشتري الديسك درايف منفصل بعد كده لو احتاجته وتركبه. بيبقى تقريبا حوالي اغلى $10 لو عملت كده، بس على الاقل هتكون عندك لوحة زيادة تركبها. وتركيب الديسك درايف تاني بيبقى مجرد ما تحط له الوصلة في مكانها وتدوس عليها لتحت لحد ما تسمع صوت تكة. خلي بالك لو اشتريت الديسك درايف منفصل لوحده هتحتاج توصل انترنت اول مرة تركبه عشان يتسجل وبعد كده يعمل اخر ابديت.
بالنسبه للستاند بتاع بلاي ستيشن 5 الجديد الارفع مش زي اللي شفناها قبل كده، بدل ما بناخد القاعده البلاستيكيه اللي لونها اسود نقدر نخلي بيها البلاي ستيشن 5 بيبقى في وضع افقي او راسي، لا بيجي معاها المره دي رجلين صغيرين. الرجلين دول مصممين عشان يدخلوا في الفتحه اللي ما بين الغطيين ويمسكوا بلاي ستيشن 5. وفعلا لو بصيتوا كويس هتشوفوا انه بيستخدم كمان الايقونات بتاعه بلاي ستيشن 5 اللي شفناها قبل كده عشان يوازنوا. بس انا هكون صريح مش متاكد ان هو ده التصميم الصح. هو ثابت جدا ومش هيتحرك من مكانه، بس مش عاجبني اشوف الرجلين دول طول الوقت قدامي. حاجه تانية انك تقدر تستخدم الرجلين دي عشان لو كنت هتخلي الجهاز في الوضع الافقي بس. لو كنت عاوز تخليه في الوضع الرأسي هتحتاج في الواقع ان انت تشتري الحامل الرأسي واللي بيتباع منفصل بحوالي $30. انا طلبت واحد، والحلو في الحامل ده انه بيشتغل على بلاي ستيشن 5 الموديل القديم والجديد. تمام. لازم طبعا نقارن الاتنين دول وهم جنب بعض عشان نعرف مدى الاختلاف بينهم في المظهر. شركة سوني بتقول انه اصغر بنسبة 30% تقريبا، وعلى الرغم ان الصور ما كانتش واضحة قوي اونلاين بس خلينا اقول ان الفرق ملحوظ وهم جنب بعض. هما يبانوا متشابهين بشكل واضح من الشكل او الستايل العام، بس هو اقصر واصغر شوية، كمان وزنه اقل بكتير. وزنه بيكون اخف حوالي 24%، الربع تقريبا. دلوقتي انت هتفضل شكل مين فيهم هيرجع طبعا للذوق الشخصي لكل واحد. المهم اظن اني بميل شويه ناحيه البلاي ستيشن 5 الاصلي، بس لما شفت الاثنين جنب بعض حبيت فعلا شكل الجديد. لو غيرت له اللوح بتاعته للون الاسود هيبقى خطير جدا. لو كنت محتاج بلاي ستيشن 5 ما بياخدش مساحه كبيره، النسخه الجديده هتحقق لك ده، على الرغم من ان انا ما عجبنيش مكان منفذ HDMI في ظهر الجهاز عشان الكابل HDMI بيبقى فوق قوي لما تيجي تبص من الجنب. بالنسبه للمواصفات والاداء الجديد لبلاي ستيشن 5 السليم، بخلاف الحجم والوزن والتصميم مفيش غير اختلاف واحد بيفرق ما بينهم، وهي مساحه التخزين الداخليه. بتيجي للبلاي ستيشن 5 الاصلي ب 825 جيجا بايت من مساحه التخزين، واللي ممكن تستخدم منها 667 جيجا بايت بس. في الجديد بيجي دلوقتي بهارد ديسك 1 تيرا، واللي ممكن تستخدم منهم 850 جيجا بايت. عشان كده هيكون في 200 جيجا بايت اضافيه من التخزين، اكيد مفيده عشان الالعاب الكبيره زي مثلا كول اوف ديوتي. غير كده فالرام والجي بي يو والسي بي يو وجميع المواصفات التانية متطابقه تماما. عشان كده انت مش هتكسب ولا تخسر اي حاجه من بلاي ستيشن 5 السليم الجديد. موجود حتى نفس المكان اللي ممكن تزود فيه الاس اس دي الداخليه تحت اللوحه اللي فوق، عشان لو كنت عاوز تزود عن ال1 تيرا بايت اللي الجهاز جاي بيها. ممكن تشيل الغطاء المعدني ده وتركب الدرايف الام.2 هنا وتضيف مساحه لحد 8 تيرا بايت، بس ده معناه ان مش فارق انهي موديل بتلعب عليه، انت هتاخد نفس التجربه من الموديل الجديد او القديم. تقدر تشوف تفاصيل ازاي تزود المساحه من الفيديو اللي عملناه قبل كده على القناه، هسيبهولك في الاي اللي فوق هنا. صحيح، وحاجه ما لاحظتهاش لحد ما شغلت الجهاز ان شريط الليد اتنقل من فوق في البلاي ستيشن 5 لتحت. هو مش تغيير كبير لكن ملاحظه شفتها حبيت اقولها لكم. بشكل عام انا حبيت شكل البلاي ستيشن 5 سليم الجديد، هو شبه الموديل القديم ولكن مع شويه تغييرات صغيره. منافذ يو اس بي سي اضافيه، حجمه اصغر، ديسك درايف بيتشال، ومساحه تخزين اكبر. دلوقتي لو كان عندك بلاي ستيشن 5 وكنت بتسال هل يستحق ان انا اغيره واجيب الجديد، فهقول لك لو بس كنت محتاج البلاي ستيشن 5 اصغر في السيت اب بتاعك او المكان بتاعك فالتغيير كويس. هو ببساطه نفس الجهاز بس بكيس اصغر شويه. بس لو كنت هتجيب لاول مره بلاي ستيشن 5 وكان عندك الخيار بين الاثنين فاختار الجديد، مساحه تخزين اضافيه لوحدها بتستحق. دي كانت نظره سريعه على بلاي ستيشن 5 سليم الجديد. دلوقتي قولوا لي رايكم في التعليقات، انتوا شايفين انهي احسن وبتفضلوا مين؟ وقولوا لي لو عايزين اعمل فيديوز اكتر عن البلاي ستيشن 5. انا بتبسط قوي وانا بعملهم، وهزود كونتنت السنه دي مخصوص للبلاي ستيشن 5. ما تنسوش تعملوا اللايك المتين، ولو مش مشترك في القناه اعمل سبسكرايب وشغل النوتيفيكيشن عشان يوصلك كل جديد وما تفوتش الفيديوز اللي جاي. ممكن كمان تتابعني على الفيسبوك وانستجرام، هتلاقي اللينك في الديسكربشن اللي تحت الفيديو. اشوفكم في فيديو جديد، سلام.